لكن اكيد ما فينا نودعكم بلا ما نقول happy birthday لكل مواليد هيدا اليوم 19 كانون الاول. صحيح، البداية مع الياس محفوظ عقبال ال100. عندنا معايده كثير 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 spécial من امبارح واليوم، حتى ذكرونا بهيدي المعايده، المعايده spécial لكارولين ديسي. المعايده تحديدا من عمتك ايفان، بتتمنى لك سنة حلوة بتحققي فيها كل شيء بتتمنيه، بيك، زوجك، اولادك، كل العائلة بتتمنى لك الصحة وتضلي حلوة كل العمر مثل ما أنت حلوة اليوم. هيك وصلوا لنا حرفيا عقبال ال100. وعقبال 100 أيضا لغسان نمر ومارتا مشلب وللزميل حمد عواض، عقبال 100 يا رب. كمان بدنا نعيد جيلبرت حداد مدير شؤون الموظفين بال OTV، عقبال 100 مدام جيلبرت، خلي لك عائلتك تضلي فوق راسهم وإن شاء الله بالصحة والفرح. Happy birthday. وميلاد أمين عقبال 100، أنطوني أزي عقبال 100، وعبدو حاج أيضا عقبال 100. عندنا معايدة كمان كتير spécial لمايكل عفيف اللي صار عمره 9 سنين. هيدي المعايدة من جده اسكندر مخول، تيتا نورما، وأيضا خاله أليكو وأهلك أكيد بيتمنوا لك كلهم سنة حلوة، إن شاء الله كل أيامك حلوة مثلك يا مايكل. الله يخليك. عندنا معايدة كمان لكارين ميلاد الحكيم، هي عيدة بكرة. المعايدة بفتكر من خاله شربل، بفتكر انه هو خاله، بس معايدة هي من شربل حميمس وعائلته، بيتمنوا لك سنة حلوة يا كارين. عقبال 100. لبكرة أيضا 20 كانون الأول منعيد بيير أبياغي عقبال 100، وأميلي عماد أيضا عقبال 100. شهيد ساسين نتمنى لك سنة حلوة، زميل فرانسوا حبشة عقبال 100، أيضا الأستاذ رفيق شليلة مسؤول مكتب الإعلام برئاسة الجمهورية عقبال 100 يا رب، وإن شاء الله بدوام الصحة والفرح وتضلكم بهيدي الهمة. في عنا صورة لليا بعقلين بنتمنى لها عقبال 100 يا رب، و happy birthday. صار عمرها ليا 8 سنين. ليك شو مهضومة ليا، اسم الله. عقبال 100 ليا، والله يخليكي لأهلك.